Bonjour la famille, j'espère que راكم bien. نتوما تشوفوا la vidéo تاع اليوم. Alors aujourd'hui c'est une routine assez spéciale parce que راح نحكوا فيها على un sujet اللي assez demandé sur Instagram ou voilà. Sinon petite journée, un petit déjeuner assez simple, un jus d'orange. واش ننصحكم مع صباح هو انكم تاخذوا وقت لروحكم. تاخدوا وقت روحكم معناتها تفشي روحك يا مدام كي تنوضي مع الصباح. فشي روحك وشربي لو بتي ديجوني تاعك، يعني خذي لو بتي ديجوني تاعك بالراحه وشبحي الطبسي تاعك وخذيه كاع وقته، بديلو وقتك فوالا هكذا جو تنوضي الاز. كي تنوضي الاز وتنوضي تبداي تا جورني بيان، راح تكملي تا جورني بيان وتكوني الاز toute la journée. Voilà, sinon concernant le sujet هذيك تاع كيفاش نكونوا قوية شخصية الحاجة اللي الأولى ننصحك بها هي أنك تطوري نفسك وتركزي عليها وتنمي توجور قدراتك وما تهتميش بكلام الناس عليك، لأنه راهم ما يمثلوكش. واحد ما على بالو بواش جستي واش شتي، ما على بالو شحال صبرتي ولا شحال مشكلة جست عليك، ورغم هذا مازالتي واقفة وقوية. دونك خليك منها وما ديش على هدرتهم. إذا حبيتي تدي حاجة واحدة من هذا الموضوع هي أنك ما تأثريش من كلام الناس وما تديري لهمش قيمة ويدور الزمان وتعرفي بلي هدرس الناس فغي غاية لا تدرك. فوالا هنايا بديت في الفطور درت لهم كليت اللي بزاف بنين. نشوفوا لي ريساب وليسبر تسيبه واش راه يعجبكم ودرت لهم ذلك تاع كورس. بغاف كاين لو سوجي تاعنا واش حبيت ثاني كنقول لكم. لا troisième conseil هو ما تخافيش من الانتقاد لمجرد انك درتي حاجه تحبيها. معناتها خرجي من الكومفورت زون ديالك، ديري واش راكي حابه واخطيك من المنتقدين. المهم تكون حاجه صحيحه وتحبيها وما تخميش ولا لحظه انه الكلام السلبي المحبط هو الصح ابدا. لازم كي تونغاجي ديري حاجه خمي غير حفايس نيجاتيف اللي راح يجيوك من هذيك الحاجه، وما دامك تحبيها الدنيا وما فيها بيان سور في الاطار الحدود المعقوله. حاجه ثانيه اللي نصحها لك تقبلي نفسك كيما راهي وحاولي تحسني الاشياء اللي قادره عليهم. هذا ما كان واحد ما زاد مثالي اون بلوس، كامل ناقصين برك كاين اللي يطور روحه ويركز على ايجابياته. هذا واش راني حاباتك ديري، ركزي على ايجابياتك وسقمي السلبيات ديالك. كوني طموحه، هذه هي كوني طموحه، ما تستسلميش من المره الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه. هكذا ابقاي تحاولي. هنا كنت رحيت الخضره، كنت قسمتها بين تاكوس ولا تليتلي، وهنا دونك دوك تشوفوا درت تليتلي في الزيت وشويه زبده شويه زيت وقليته كما يقولوا وفوالا. سينو البنات قلت لكم ما تهتموش بكلام الناس. هذه الحاجه الاهم باش تافونسي في حياتك. ديري اوبجيكتيف ومشي عليه وشوفي اذا راكي صحيحه فيه وما كيش تخالفي راي والديك ولا دينك ولا بونس ما تسمع لحتى واحد. هايدا اتكلي على روحك تاني، كتكلي على روحك ديري معاملاتك وحدها بنفسك، اجري على روحك، افريك ورطك وحدك، ما تكلي على حتى واحد باش من الغدوه كي تلقاي روحك وحدك ما تحصليش. هكذا ونحي يعني الحاجه اللي توجور نقولها لكم، نحي الناس السلبيين من حياتك لانهم هما اللي راح يعدوك السلبيه ديما الاخر بلا ما تفيقي. واذا كانوا من عائلتك حاولي ما تناقشيهمش بزاف وما تاثريش بكلامهم السلبي، خلي كلامهم يدخل مودن ويخرج من الاخرى، لانه غير انتي يا مدام اللي تعرفي واش تسوي وتعرفي واش راكي قادره ديري.
هذه هي. وسينو البنات ربي يوفقكم، ربي يوفقكم. هادو هما نصائح تاع اليوم، جيسبر كو فادوكم شويه. وتانيك تانيك بلا ما ننسى، الانسان الوحيد اللي ننصحك تقارني روحك بها هي نفسك السابقه. هي انتي اللي قبل سنه او شهر ببساطه قارني روحك بروحك تاع البارح، وماشي بانسان واحد اخر. فهمتي؟ من الاخر قارني روحك بنتيه تاع العام اللي فات تاع البارح، هكذا باش تافونسي، باش تطوري روحك. ما تسمعيش للناس وديري الحاجه اللي حابتها، وخرجي من الكومفورت زون ديالك، وثيقي بروحك، وحبي روحك، حبي روحك وفشيها. مدي وقت لروحك ومدي قيمه لروحك بيان سور. فوالا هنا درت 3 لي يطيب، حطيت اللحم وزيد درت هذاك نص الخضره اللي كنت رحيتهم، درت لي زيبيس. ابري زدت خليتهم يطيبوا تري بيان باش تطلق شويه لاصوص هكذا. ابري حطيت لي كليم الفوق وزدت عليه ضعف كميه تاع 3 لي هو الماء، يعني درت ضعف الماء كميه تاع 3 لي وغلقت عليهم. ابري طابو جاب بزاف بنين واستعنيت. ابري قلتلكم هذاك الماريني خليته ساعه يروبوزي، ساعه يروبوزي. ابري خرجته قليته مع هذوك لي ليغوم اللي قعدوا اللي كنت رحيتهم. و ابري درت لي تاكوس، شبحت الطابله. وهذه هي. خليكم على سويت تاع الفيديو، جيسبر كو لي كونساي فادوكم. وحقا ما تنساوش ضربوا الله في الانستغرام ديالي، وما تنساوش ابوني واشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله نحطه. كنت زدت الفرomاج وزدت المايس وخليتهم يطيبوا غير بالعقل باش يطلق بيان جو ديالو. زدت صوص طوماط مغرف برك باش يجي بيان جودو، وطيبته وجاب بزاف من. ابري درت لي طاكوس ديالي فرميتهم وطيبتهم. وريتلكم تي تاسوس اللي ما عندهاش بانينوس كيما حالتي دير في المقله. بغيف دوك تشوفوا كلش. C'est tout pour aujourd'hui البنات. ما تنساوش ابوني. الوغ هذا 3 ليمون ما كان طاب وجاي شهي. خليت لكم على انستغرام، ما تنسوش ضربوا الهوا. وثاني كلي تاكوس جاو هايلين. علاش؟ باسكو ما جاوش ناشفين. هاد العفسه اللي عجبتني في هاد لاغوسيت اللي كنت سيتها معكم، جيسبر تسيوها وتعجبكم تفرج عليكم. سينو نتلاقاو في نوتر فيديو، وما تنسوش ابوني.